السلام عليكم. بالنسبه للعصير ديال الحامض اللي وعدتكم به، اللي كيجي رائع جدا بمكونات سهله وموجوده في اي دار. بالنسبه للمكونات كنحتاجو الحامضه وحده وجوج تفاحات يكونوا مغسولين مزيان. خليكم دابا مع طريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير فكنحتاجو جوج ديال التفاحات وحامضه وحده. الحامضه بالنسبه للحامضه تكون صفراء، وجوج ديال التفاحات يكونوا مغسولين مزيان. من بعد كنشدو دوك التفاحات، كنحيدو داك النوى الداخلي ديالهم، كنقي وما كنقيوش الجلفه، كنخليو الجلفه كما هي باش نستافدو من العناصر اللي كيكونوا فيها. وكنشدوهم ونقطعوهم مربعات صغار كما كتلاحظوا في الفيديو. من بعد ما كنقطعوهم كناخدو شي كسرونه بحال هادي وكنديروهم فيها. بالنسبه اللي بغى يزيد السكر سنيده يزيدها. بالنسبه لي انا درت العسل، داكشي على حسب الذوق. من بعد كنزيد واحد نص لتر ديال الماء. من بعد كنزيدو الحامض، نحكو الجلفه ديال الحامض، الجلفه الصفراء صافي. يعني ان فوا ديك الجلفه البيضاء تحكها غادي تعطي واحد المروريه، لذلك غير الجلفه الصفراء بوحدها بركه. في هاد المرحله هادي ملي كنزيدو نص لتر ديال الماء، كنشعلو العافيه تكون مهيله لمده واحد 10 دقائق على حساب الغليان. يعني ان فوا تبدا تغلى صافي غنطفو على العافيه. علاش نطفو على العافيه؟ باش نخلو دوك المواد ولا العناصر الغذائيه
اللي كاينين في التفاح يطلقوا في الماء. من بعد غناخد ديك الحامضة اللي كنت حكيت وغادي نقشرها. غنحاول نقشرها كاملة، تنحيلها حتى ديك الجلفة البيضة ديالها نحيدها، لان الا بقاو ديك الجلفة البيضة الا بقات كتعطي واحد المرورية. ومنين نقشرها كاملة ونقطعها حتى داك العلف اللي كيكون في الوسط هو نحيدو، حيت هو اللي كيخسر لينا العصير ديالنا. لذلك باش سر نجاح العصير خصك ضروري ديك الجلفة ودوك الخيوط اللي كيكونوا على الحامض خصك تحيدهم، حتى العلف اللي كيكون في وسط التمرة ديال الحامض. من بعد ما كنقطعوا الحامض ديالنا قطع صغيره، كناخذوا واحد الكاسرول وكنحطوا فيها هاد القطع ديال الحامض، وكنضيفوا 2 ملاعق من السكر سنيده على حسب الذوق. بالنسبه ليا ما ضفتوش، ضفت بلاصتو العسل، حيت كنت ذكرت لكم بان السكر اون جينيرال كيضعف المناعه. حنا في هاد الظروف خصنا نطلعوا المناعه ديالنا ماشي نضعفوها. من بعد ما كيغلى لينا التفاح مع الماء، كنحطو تاني الحامض توا كيغلى وكنحيدوه. هنا وصلنا لمرحله الغليان، اذا غنتركوهم جانبا تيبردوا مزيان اللي نطحنوهم. هاد المرحله هادي كنخليهم حتى كيبردوا اللي كنطحنوهم. من بعد ما كنطحنوهم كندوزوهم
في الصفايه، كنصفيو المره الاولى، من بعد كنعاودو نصفيو المره الثانيه باش ما يبقاوش عندك لي بيرت في العصير ديالنا باش ينجح. هادو من اسرار النجاح ديال العصير. نتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا هذا هو العصير ديالنا، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه في المنازل ديالكم، وما تنساوش تدعموني بلايك اي سبسكرايب، وشكرا لكم بزاف.